السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي ازيكم عاملين ايه؟ انا جايه لكم النهارده بوصفة جديدة مع اكل بيتي مع دودو وسمسم. هنعمل مع بعض النهارده الموزة البيتلو. احنا طبعا عملناها مع بعض قبل كده، بس هنعملها تاني لان هو الاكل البيتي كده ماهوش مفيش اصناف كتير يعني متعودين عليها، فبس احنا بنحاول نفتكس في اي حاجة بسيطة كده تدي لوك حلو وتدي تغيير لمنظر الحاجة. وكل ست بيت شاطرة لازم تحط الافتكاسة بتاعتها في بيتها، بنحاول نغير في بعض الأصناف بطريقة بسيطة، بس ايه الأكل البيتي. فاعتمدوا بقى طرق أكل بيتي مع دودة وسمسم، وما تنسوش اللايك. ويلا نبتدي ونسمي الله ونشوف هنعمل ايه مع بعض. حبايبي انا حطيت هنا الملح وهنزل عليه بالبصل، ادعك فيه كويس كده بحيث ان البصل يحاول ينزل ميه منه. انزل بقى حبايبي عليه بتوابل توابل اللحمه، رشه جوز الطيب، شويه فلفل اسود، شويه بصل باودر، شويه توم باودر، وانزل عليهم كده دعكه خفيفه كده. وانزل عليهم بالطماطم، طماطم شرايح كده، طماطمتين. انا ما بخلط لهاش طماطم الموز، وفلفل الوان احمر واصفر واخضر وقرن فلفل حامي، وادعك كل دول برضو كويس كده. خليت المكونات دي كلها اتجمست على بعض. هنزل بقى عليها بالموزة كده، اخد كده واتبلها واعينها في التلاجة، هغطيها بالاسترتش واعينها في التلاجة ساعتين، وارجع بقى اقول لكم هنعمل ايه مع بعض. انا بقى طلعت حبايبي الموزة من التلاجة، هنزل من عليها بقى كل الحاجات دي، وهاخدها كده وحاطه على النار حله فيها معلقه سمنه بلدي وشويه زيت صغيرين، ونروحوا بقى مع بعض ونشوف هنعمل ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. هننزل على الحله كده. انا بقى هحاول اقفل انسجه الموزه كلها كده زي ما انتم شايفين على النار، واسيب النار عاليه عشان ما تنزلش ميه، عشان اللحمه ما تنزلش ميه. حبايبي انا عماله بقى بعمل في الموزه كده بقالي حوالي 5 دقايق بالظبط، شمال يمين كده، بحيث ان انسجتها كلها تتقفل وريحتها تطلع وريحه التوابل الحلوه دي تطلع. انا رشيت عليها رشه فلفل اسود كمان. هنزل بقى عليها بكل الكلام ده في الجوانب كده، وكمان يا حبايبي حاطه فصين توم صحيح كده. مش قادره اقول لكم ما شاء الله على الريحه والجمال والتحافه بصراحه. الحاجات دي لازم تدبل كويس قوي، وطبعا انا عامله الحاجات دي كلها متجانسه مع بعض كويس، ومنزله يعني خليها جوسي كده، منزله كل حاجه منها، فهي هتقعد على النار حاجه بسيطه حوالي 7 دقايق كده، وهرجع لكم تاني. شايفين بقى انا عماله اقلب فيها كده حوالي 10 دقايق. شايفين جمال بقى الالوان وجمال الريحه تحفه ما شاء الله. بس انا مرضتش اطول عليكم الفيديو. انا عامله معاها محشي، هبقى انزل لكم المحشي بعد كده. انا عملت معاكم التسبيكه بتاعته والكرنب يعني كذا مره قبل كده، فهبقى انزله في مرات جايه كتير. هنقدم بس الاكل مع بعض. بس انا حبيت اعمل معاكم الموزه بس علشان حبايبي اللي متابعيني جديد ما شافوهاش مني قبل كده، فانا حبيت اعملها معاكم تاني يعني. انا دلوقتي بالنسبه لي كده خلاص، انا بغلي بقى على الميه في الكتل، هنزلها عليها ونشوف هنعمل ايه. انا بقى يا حبايبي هنزل بعد الميه المغليه كده، هنزل بالكميه كلها. هي ديت هتقعد حوالي ساعه ونص. انا نزلت بالكميه كلها
علشان تستوي مع نفسها. وبعد ما تستوي اطلعها بقى واحطها على الشوايه زي ما متعودين مع بعض ونقدموها. الموزة حبايبي بتاعتي استوت، انا بقى هطفي عليها كده وهطلع بيها على الشوايه. انا حطيتها بقى على الشوايه، هي هتبدأ تدخن اهيت. هغطيها بقى بالغطا واقعدها حوالي 10 دقايق. اغطيها بقى وايه اسيبها 10 دقايق بحيث ان طعم الفحم يبقى فيها. وبعد ما تخلص هطلعها بقى اقطعها ونقدمها مع بعض. حبايبي هي دي وصفتي ليكم النهارده، الموزه البتلو. انا شويتها في الشوايه وبعد كده نزلتها، سبتها تبرد شويه، قطعتها وبعدين حطيت عليها الصوص بتاعها كده. بتبقى تحفه جدا، يا ريت تجربوها بطريقتي. وعامله معاها طبعا محشي، وهبقى اعمل معاكم المحشي كتير، الشتاء لسه طويل. وهي دي كانت وصفتي ليكم النهارده، يا رب تكون عجبتكم واتمنى تجربوها. اللي لسه بقى ما عملش لايك ولا شير ولا سبسكرايب للقناه، ينزل يعمل لايك وشير وسبسكرايب ويفعل زر الجرس عشان يوصل لكم مننا كل جديد. ويا ريت تعتمدوا كل وصفات اكل بيتي مع دودو وسمسم.